السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في هاد la vidéo هادي. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفة اللي هي تقدروا تعملوها وصفه ديال العشاء، وصفه ديال الغداء، وصفه ديال السحور، اللي سهلة وكتجي بنينه وسهله، تقدروا توجدوها دغيا دغيا. عندي هنايا في المكونات عندي الدجاج، تقدروا تعملوا اي حاجه، اي زعما تعملوا فخوضه بوحديهم، تعملوا ستر بوحديتو، اولا تعملوا غير هذا الطرف اللي كيكون لاصق في الفخذ. عندي هنايا بطاطا مقطعه، قطعتها غليظة شوية. وعندي هنايا التوابل اللي غادي نحتاج. عندي هنايا التحميره، عندي هنايا شوية ديال الابزار، وشوية هنايا ديال البصل المجفف، الخرقوم بلدي، الثوم مجفف، الملح، سكينجبير، قزبر حبوب، الزعتر والازير. وهنا عندي القزبر ومعدنوس، وهنايا عندي شوية ديال الخل. كيف ما كتشوفوا مع البنات، نسيت ما قلت لكمش ان كنحتاج حتى الزيت. الزيت تقدروا تستعملوا زيت البلدية، تقدروا تستعملوا زيت الرومية اللي متوفر عندكم. خديت واحد le bol، غادي نزيد عليه اول حاجة هما هاد الزيت ديالي، وغادي نزيد الخل، نزيد الخل ديالي، نزيد قزبر معدنوس، وغادي نزيد التوابل ديالي كاملين. المهم كناخذ هادشي كامل وكنخلطو. انا عندي القزبر ومعدنوس عندي كان مقطع وكنعملو في الثلاجة. البنات تقدروا تعملوا القزبر معدنوس طري وتدقوه مع هاد القامة هادي، يعني يدق يجي رائع بحال الشرموله ديال الحوت، غيجي زوين، غيجي في التتبيله مزيون. donc انا ما عنديش الوقت فكنضطر انني نستعمل غير هاد la méthode هادي باش وما عنديش حتى القزبر طري بصراحة، ما عنديش في الدار. يعني كنت نستعمل معكم ال méthode الاخرى. كنخلطوا هادشي كامل. خلطناها كاملة، غنهزو شوية من هاد التتبيله ديالنا نحطوها à part، وغادي ندير ملي ناخذ منها واحد شوية غادي نعملها على نخليها البطاطا، و la part الاخر غادي ندير به الدجاج. كيف ما كتشوفوا معايا شرملت الدجاج ديالي وغادي نخليه في الشرموله باش يشربها مزيان. شرملت البطاطا ديالي، ملي غيتشرمل ليا الدجاج تقدروا تخليوه ليلة كاملة. الناس اللي مزروبين وهذا تخليوه 2 ساعات، ولكن الدجاج خاصو يكون مشري من عندكم من قبل ومغسول وهذا معمول في الثلاجة، باش ملي كتعملوه في الثلاجة وملي كطيبوه كيطيب دغيا. par contre الا جبتوه نيشان وطيبتوه كيبقى الدجاج بحال اللي قاصح، بحال اللي ما كيطيبش مزيان. la méthode اللي غادي ندير هي انني غنطيبهم في الكوكوط. الدجاج غنطيبو في الكوكوط، اما البطاطا غادي ندخلها الفران. كيف ما شفتوا معايا خديت الطنجره ديالي، ملت فيها ورق المطبخ. دابا غادي نبدا ننزل الدجاج ديالي وسط منها. كيف ما كتشوفوا الجهة ديال الشحمه كنزلها من التحت باش كتطلق ديك اليدم ديالها داخل في الطنجره. غادي ننزل الطريفات ديال الدجاج كاملين وغادي نخليهم يطيبوا في هاد الشرموله هادي، وكتسدوا عليها الكوكوط وكنخليوها تصفر، وكنقصوا عليها مهيله واحد نص ساعة تقريبا، وكنفتحوا عليها. كنشوفوا اذا كان الدجاج ديالنا طاب وكان فيها باقي الماء بزاف، ديك الساعات كنزيدوا عليها البوطه باش كينشف لنا داك الماء. كيف ما كتشوفوا معايا البنات، البطاطا ديالي هي ستفتها في الطاوه ديالي، عملت ورق الطبخ وستفت البطاطا ديالي من الفوق. غادي نزيد نرش عليها la chapelure من الفوق وصافي. تقدروا تخلطوا معاها la chapelure من الاول، ولكن انا غادي نرشها غير من الفوق باش كتجي ديك التقرميشه ديال la chapelure. Voilà بنات، المهم انا رشيت عليه la chapelure، الخبز المحمص. البنات، بالنسبة للخبز المحمص انا كنستعمل هذا خبز محمص كيجي بالمعدنوس والثومه. صراحة كنشريه انا، يعني normalement كنعملو في الدار بالخبز، البقايا ديال الخبز اللي كيبقاو لي وداكشي ما كنبغيش نضيعهم باش ما نديش الاثم فيهم وداكشي، كنخليهم ييبسوا اولا كنيبسهم في البوطه وكنطحنهم وكنبقى نستعملهم. ولكن بعد ساعات ما كيكونش عندي الوقت وهذا ما كنلقاش كيفاش نعمل، فاضطريت انني نشري هادي. كيف ما كتشوفوا معايا البنات، هادي هي، هادو هما les frites ديالنا potatoes. شوف كيفاش كيجيو زوينين، شتي كينشفوا وكيطيبوا. يعني انا خداو معايا واحد نص دقيقه، ناري مديوش عليا ماسي، خداو مني نص ساعة تقريبا، نص ساعه. شو بطاطا طايبه وكتجي مقرمله، صحية وما ماشي مقليه. نتوما عارفين القلي راه ماشي صحي. البنات، بالنسبة للدجاج ديالي، شوفوا غادي تلاحظوا انه ما زدتش فيه الماء وبوحديتو دار الماء. شفتي، هانتوما شوفوا، شفتي هو كيطلق الماء ديالو. نشوفوا الدجاج ديالنا واش طاب باقي. دابا هادي تقريبا نص ساعة وباقي الدجاج ديالنا ما طابش. غادي نزيد نسد عليه ونخليه يطيب. البنات، كيف ما كتشوفوا معايا، voilà الدجاج ديالي راه طاب. كنبقى فيه شوية ديال الماء، خليته، حريت عليه الكوكوط وفتحتها وخليته نشف، ما تخليوش يتحرق. دابا غادي نحطو معكم في الطبق التقديم باش تشوفوا كيفاش كيجي. بنات، بالنسبة للطبق ديالي كيجي على هذا الشكل هذا. بطاطا فريت ديالي كتجي مقرمله. Voilà شوفوا الدجاج كيفاش كيجي معسل، صراحة روعه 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 روعه، بلا ما بلا حتى شي حاجه، وكيجي بنين البنات.